رسالة الى اهلنا ببغداد وبمحافظاتنا العراقية الحبيبة. ان شاء الله احنا يعني اوشكنا على انهاء داعش بالعراق، وان شاء الله هاي نهاياتهم وانفاسهم الاخيرة. فلوجه انتهت ان شاء الله، واهالينا اللي بالفلوجه الابرياء، واحنا محررين لا مدمرين. هذول كلهم مجرمين وامراض نفسية. لا تتوقعون احنا راح نكون يعني قاسيين عليكم او شيء، احنا اهلكم وارحم بكم من الدخيل ومن الغريب. ان شاء الله ما يفصلنا غير ساعات وايام بسيطة عن تحريركم. النقيب عمر نزار، قيادة فرقه الرد السريع. وما راح اقول طوائف، كلهم اهلنا، وبالذات اهل الفلوجه اللي احنا جايين وعايفين اهلنا ومتغربين وجايين من محافظات بعيدة. احنا جايين نحرركم ونخلصكم من ظلم داعش، خصوصا محافظات. افرحوا، تونسوا، طلعوا، درسوا، حبوا، تزوجوا، احنا موجودين. صحيح احنا متغربين وعايفين عوائلنا، بس احنا خلقنا لهذا الشيء على مود نخليكم تعيشون بامان وتعيشون بحياة سعيدة ونأمن حياة حلوة لاطفالكم ومستقبل جميل. المقاتل رئيس عرفاء حيدر العبد السادة، قيادة فرقه الرد السريع، المهمات الخاصة.